السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد طول غياب نعود إليكم من قناة الدق والوش مع المؤثرة أمي زهراء. واش مبروك أمي زهراء. الله يبارك فيك وليدي. ايوا قولي لنا على الموضوع ديال الدار د مريم اللي شراتو وخرجت منها. بناتها. هي اللي بناتها ولا شكون اللي بناها، انت ولا شكون؟ انا ما بنيتش وليدي. ايوا وضحي للجمهور. والحاجة كنقول لكم انا غادي عليكم عواشركم مبروك من صغيركم حتى لكبيركم، والهدي قلب الزمان عليكم، وتحياتي لكم وليداتي. وليداتي نشتوني ما بقيتش تنبغي نصور مع شي واحد، وهذا عندي عزيز، هذا عندي عزيز كنحماق عليه. علاش وليداتي كيهضر معايا ونهار جا كان تندق الكحل جلس حدايا وانا راضي عليه، ودا اللي دار اشهار وبعت الكحل بعتو، ماشي ما بعتوش، كان ما تيتباعش ولكن جا الحمد لله بعتو. قلتي لي وليدي على الدار، نهضروا على الدار. وضحي لنا الامور الدار. شوفوا وليدي وانا السبيحي في يدي، وانا السبيحي في يدي يصلح لك، ما عرفتينيش غنقول لك وليدي. الدار هي اللي بناتها ياك، هي وسيدي حميد اللي كان يمشي ويجيب لي البواده ديال الماء، نعيط عليه ويمشي يجيب لي الماء وما يخلي ما يدير لي سيدي حميد راجلها. واخا انا ما قدرتش نهضر وليدي لحقاش ولا الشغل شغل ولا تبدل، ما بقاش الحكام حكامنا حنا، ولا حكام موالين الطوموبيلات، حنا موالين الحمير، ما بقينا نفهمو حتى حاجة وليدي. اش غنقول لك وليدي، هو الدار بناتها ضربت عليها تماره وبلطتها، وبلطت معاها هادي تيقولوا لها امي العيديه ولا ما عرفت سميتها، امي الكاملة، لاله الكاملة، انا مقابلها بولادها، لاله الكاملة بلطت معاها رقيه بنت سيدي سعيد، مرت سيدي سعيد ولدين، بلطوا الدار بعين شتها، كنت نمشي نجلس معاهم، قادوا الدار، عيطت لي قالت لي حنا، قلت لها نعم بنيتي، قالت لي اجي حنا دابا نديرو الحفلة، ومشيت وليدي وحضرت الحفلة وكليت وجبت معايا، والغيار تيوقع، وهادشي اللي كاين وليدي انا قلته لك. ولا جات من جانب الدين لما تتلوحش ولادها. لا دابا لحت سيدي كمال، لحت سيدي سعيد، ما لحت حتى شي حد. انا ولادي كاع وحيده، انا سيدي محمد عنده بزاف ديال الديون ما تيعطينيش وغادي عليه دنيا واخره، انا غادي على ولادي كاملين. ما تفرقيش بيناتهم. ولا وليدي نفرق بيناتهم في الدنيا، كاين شي واحد وليدي تيفرق في هادو وانا شهادة تسبيحي في يدي، كاين شي واحد وليدي تيفرق في هادو، انا غادي على وليداتي كاملين من صغيرهم حتى كبيرهم، كلهم جاو عندي الحمد لله. وليدي سخاف تقطع. واش نسولك هادوك اللي جاو شافوك او جالسة تمسدي ليهم وهم مخاصمين مع مريم؟ دوك وليدي جاو طلعوا عليا، حرنا جاو طلعوا عليا، قال لك دارها راسها نشد ليها راسها، شديت الراس. الخطرة الثانية وليدي فاش جاو جايبين ليا الاخرى مفدوعه، قال لك حق رجليها موعكه، منين مسكت ليها رجليها لقيتها خانزه، عيني كاع انا كطرف من وليدي شرا لي سيدي كمال البوماده ما دارت لي والو، شراو لي التقطيره ما دارت لي والو. وليدي قلت لك وليدي العزيز بدلت لي رجليها بحال هكا، داكشي اللي جاني وليدي جاني خبزاتك عكوفه وطلعت عكوفه، انا مقلده وتسبيح في يدي عكوفه، داكشي وليدي طلع سخون، طلع ليا مع عيني، قال لك حق حنا درنا لك الاشهار وحناكم مع عينيها مشاو. اي جاي عاطيني 400، خاص سيدي كامل شي تكتاب ب 2000 ريال، وشي ديال البوم والو، عيني لصقوا. انا مقلد وليدي، وانا تتعرفوني ما تنكذبش. Oui. عمرني ما باقي وما من بيني وبينك وليدي، ما تصورش هاد اللقطة هادي، ما مقصحين ما والو، جايين غا ضد في مريم. اه خيار. حنا خاسرين عليهم في الطابله، دايرين لهم تقريبا 5000 ريال. لاله بديعه ما خلاتش ما حطت لاله بديعه، وجايين وكلاو وشربوا ومشاو ضربوا عليا فيديوهات، عطيني 400، لا ديال 400. انا شوف هذاك مسخوط امه، الا جيت توريني وجهك وضارب صفاكك تحت منك حق مول، انا تنطلب عليك الكلاب اللي ما ربيها وسير في حالك. قال لك مسدتي ليا وانا خباك واش عينيا مشيو، عارف بيجا من جهتي. اش قلت يا وليدي؟ دابا دخلي معنا امي زهره في الموضوع، شنو الراي ديالك في الموضوع ديال عزيزه؟ واش جات عندك نعيمه ولا لا؟ وضحي لنا الامور. وليدي العزيز، هادشي كامل ما وضحتش. زيدي وضحي لنا. انا نقول لك وليداتي، كلهم مرضيين مسقيين. لاله نعيمه واخا تجي ما تبانش وليدي، مش تشوف الفيديو تتبين عاديها من هنا، عاديها هما اللي تيبانو، وهذوك اليدين ما كاهوش يحسكوهم ليها. صحاب قنوات. ها وليدي جات صيفطت لي اللي قسم الله، انا غادي لك نعيمه، ونعيمه بنيتي انا غادي لك، وانا مفرشه لك في الدنيا وفي الاخرة، وانا بغيت ربي يغلبك على من عاداك، وانا بغيت ربي لا تيلا قرايتك، انا بغيت لك هوك عريت راسي وليدي، سمح لي. ستري راسك امي زهره. سمح لي يا وليدي. وقلت لي يا وليدي عزيزه. عزيزه. عزيزه عاد جات عندي، انا المقلده ما صورنا ما درنا حتى حاجة، هضرنا على حاجة وحده وليدي. ما درتيش فيديو؟ لا ما تنصورنيش الفيديوهات وليدي، هي ما تتصورش. عزيزه جات عندي، عزيزه سمح لي يا وليدي ما تحسش والو رجلي عياني. جينا جلسنا، قلت لها داروا عليك شي فيديوهات، ونايضين تيقولوا لك تلامط، تيعيوها بالتلامط. خيار. تيقولوا لها تلامط بحال دابا داري هكا، انت تضرب على داري، السوق داري، كل حاجة من البلاد. شتيها انت وليدي؟ قالوا لها حقا تلامط، علاش دايرين تلامط؟ كل حاجة من اللون، وداوها وليدي وخدموا بها وكلاو وشربوا. انا المقلده، وهي سرقت البيض البلدي والخواص، حليت البيض البلدي اللي جاو عندي. Oui. اللي جاو عندي حطينا الطابله، يلاه مسدت الاخرى، جيت بغيت ناكل بيضة مسلوقة لقيتهم سرحوه كلاوها وليدي. وتقول لهم بوسك، وتقول لهم وليدي ما راجعين مع بوسكه، وتقول لهم وليدي ما راجعين مع الحناش، والبيض كيسحتوها وليدي. انا مقدم وانا مرا كبيرة، وقالوا لي كولي البيض البلدي باش تبقاي توقفي، ودابا لقيتهم كلاوه. العزيزة مسكينه، العزيزة عاد رويشه، عزيزه درتو بها فيديو ما تعطيوهاش جوج كارطونات الحليب وتصوروا معاها، ديو لها واحد 20,000، ديو لها 60,000، ديو لها ها، وشدوا تصاورها وعطاوهم لهادو اللي القنوات ديال بلجيكا وديال فرنسا، وقال لكم بغاو يطلعوها مداخله بحال بغاو يديروا ديال هذاك النهار باش جا الزروالي. زروالي. باش بقى تيقلب فيا ويشقلب. كمل يا مزهرة كمل. شتي وليدي ديك التشقليب كله، شتي وليدي ديك التشقليب شحال يقول صورت منه؟ الصور. شحال يقول عطاني؟ الله فيك. منين شربني عصير وعطاني 6000، بقى فيا وحركة وليدي اللي دات كل سيمانه ما تقعدش، زيد على مولات المسيد سيمانه ما تقعدش، شريت الدواء اكثر من 6000. دابا وليدي انا راضي عليكم كاملين، طلعوا عندنا هاد الغضب. الدار وليدي كتسولني على الدار ديال مريم مسكينه، كانت عوطه، هي اللي كانت عاقبة، هي وهي اللي ضربت عليها تما، وهي اللي كارطتها، وهي اللي قادتها، وسيدي كمال يهز من جهة والاخر يهز من جهة، والسي طيب، سي طيب خرج قول الحقيقة، قول الحقيقة. الحقيقة، ما عندكش نموتوا. قول الحقيقة سي طيب، قول الحقيقه، قول الحقيقه. فهمتي؟ يبغيوش يقولوا الحقيقه. دابا وليدي هنا الدوار عندنا ما بقاوش يبغيو يقولوا الحقيقه. هذا هو المشكل وليدي، الدوار عندنا ما بقاش يقول الحقيقه. وانا راضي عليكم داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. وليدي سخفتيني، لا ما لا والو، بقيت شحال وانا نهضر وليدي. نجيبوا لكم يا امي زهره. اني سخفتوني. قولي كلمة للجمهور. انا راضي عليكم الجمهور الكريم، وانا راضي عليكم، وانا تسبيحي في يدي وانا مقابله الدوار كله. اذا كانت الحقيقة راه هي هادي، انا راضي عليكم كاملين. مريم خليوه في موحيلها، وانتم بركة ما تدلعوا تجيو عندنا دابا عاد وليت حناكم. ها؟ يقول لك حنا. تيقولوا لي حنا، لي حنا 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 وليتي زوينه، حنا وليتي غزاله. انا لاني صعصعت وحزمت ديك الحزمة ديالها، قلت له كون قلت لها ما نديرش لك، بغيت نبان قالوا لي الاشهار كي دفعت يا وليدي رجليها وانا المقهله وانا تسبيحي في يدي. قبساتك. قبستني بديك الكوفة، دفعت ديك الكوفة سخونة، العينين مشاو بحال كان تحت منا شاليمو ويلي، وما نفدوعاش، عاد تكذبوا ما نفدوعاش. تبوحط. باش يصوروا معايا ضد مريم. مريم بنيتي سمحي لي، بنيتي مريم سمحي لي بنيتي، عمرك ما جيتي وصلحتي لي البيض. حط البيض ولا حطيت لا بديعه، حطت البيض. قلت انا نمسك الاخرى طبوا فيه. الدور هادي لقيتو سرح كلاوي. قمطوا وليدي قمطوا، ابو سكة ولا هما الخويا يقول لك تضحك. هذيك هذيك célibataire، تعرفها؟ célibataire. célibataire هذيك هي المحاطيه الكبيرة ديما تيدخلوا هي الاولى، عاد تيساليو مع بنادم في القناة. اما انا باقي يدخلوا عندي وليدي وتسبيحي في يدي، انا باقي يصور معايا. وتحياتي لكم وبركة لي وليدي، ما بقاش عندي الجهد، انا ما مريضه عيانه سكفانه. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى وليداتي وهاد العواشر يرضي عليكم. امين. خوتي خواتاتي تحياتي لكم كاملين. وقيلا هذا غير فيديو تجريبي ديال التقليد، نتمنى منكم تعطيوني اللايكات وال partage وتعطيوني نسبه التعاليق، واللي قدر يدعمني في ال live يدعمني ب Super Thanks في الفيديو يدعمني. فشكرا لكم جزيلا وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.